خلي لايك واشتراك، قل لهم حبيبي نورتني. كناريات فواله، لان الكناريات تابعات لاخونا الغالي حسن. اي كناري فول يعجبكم على 45 هو القفص. شوفوا هنا اجراس ما شاء الله. رقم تليفون حسن موجود، عنده توصيل داخل المدينة ايضا. شوفوا انواع واشكال، موزايك، كل شيء. هذا العصفوري هاي بيش المتكلمه؟ متكلمه 200 وبيها مجال. 200 وبيها مجال، شرط الالاف والكلام. بس اكثر شيء سمعت كامل بالاستقبال، غير منه غير منه. بقى عليه 5. اي كناري اي لون يعجبكم سعره 45 وانقبض. هذا ليف. طينه. ليش عارضه؟ هذا ب 50 وبي مجال لمتابعينك. 50 وبي مجال. اللي يريد يتواصل رقم تليفون حسن موجود. طينه فحل طينه مغرد. نعم تمام. حتى احتمال بي كلام، هذا كاري كم للبيع. ليش هذا؟ على البيع. هاي. هاي ب 65، نص الافه تاخذ مليون. الاف وسط، نعم. متابعينك يدللون. حبيبي الله يرزقك. هذا بيش نفس السعر؟ نفس السعر نفس السعر. 45. لا عمي تريد العالم تطفر. 50 وبي مجال. حبيبي. طيب. ايوه ترى الحب بيش؟ تركيبه وعادي شكر الكل على 12 الزوج. نعم. الزوج ب 12. فوق نفس الشيء؟ اي زوج على 12. طيبين نورونا الله يحفظكم عيوني. طيبين انتم حبيبي والله، تعالوا لهم ما يقصرون ان شاء الله اخوتنا. اي واحد يجيهم من طرف ومن طرف محمد ما يقصرون ان شاء الله. كل شيء موجود، طيور مغرده انواع واشكال. حبيبي عيوني. هذا على 15000. اذا هو الخانة بيش تحسبه؟ 25، خانه على 10. الله يرزقك بيه حبيبي ذهب. نورتني حبيبي الغالي الله يحفظك. تمر ونمر. شلونك كروري حبيبي الله يحفظك. على 10 تك على 10,000. اي تك يعجبكم. ليش الاسبانيات؟ الزوج على 75 والعرب هنا على 10. هذا بيش اللي هنا؟ على 20. شوف الوان مميزة على 20 هنا. كل شيء بسعره. عاشت ايدك حبيبي. فيهم مجال يعني مو سعر نهائي؟ الاسعار مو نهائية. هذا بيش الارات يا اخوي؟ ها؟ 150 الف. لا بيت ذني كرار. هاي ب 15. هذني على 15 التك. هذا اي ب 20. ذيك على 20. هاي ب 12. كل شيء بسعره عند كرار، شو تريدون موجود. عيوني الله يرزقك. نورتني حبيبي. بيت ذني عمو. 40. راتيات على 40. شرف فيه. خالد ابو النقر دوخ السوق كله. الله يحفظكم. رحم الله والديك. طيبين. امشي لايك. عيوني. شلون اخوي؟ ايش عرضه؟ 75 بمجال. بس اليف مبين هذا. اي. على 70 وبي مجال. اي حبيبي. طبعا هذا ينباع الزوج مالته ب 200,000 حتى. صار الولد اي والله بالمحميات انا مصوره ب 200 يبيعوه 180 بس اختفت راحت طارت. نعم بس هنا سوق شعبي تعرفون فالاسعار انسب تكون. تمام. طالب بي 45 ما طيب. الله يرزقك حبيبي الغالي. دجاجه ب 30. سبرايت حني على 30 هاي الدجاجة. تؤمر امر حبيبي نورتني على راسي. الله يرزقكم شباب. ايش قد وراها؟ دجاجه مضربه بهاراتي وراها 44. ممنون منك حبيبي. حبيبي. مصطفى شلونك حبيبي؟ صور ذن الكوشن اللي عندك. ليش مصطفى حبيبي الزوج؟ الزوج بخمسة يا مصطفى. وجبة جديدة. كتاكيد كل شيء يتوفر عندك. كتاكيد عرب موجود ان شاء الله؟ موجود. هذا على 5 بالجملة يصير ارخص. هاي بالمفرد الزوج على 5. رقم تليفون مصطفى موجود. هذا بيش هذا عنده؟ هذا شلون تبيعه حجي؟ نعم هذا كوشن على 50 عارض هنديوش اثنيناتهم. تك على 25 زوج ب 50. هذا كوشن ليموني. وذن الزوج على 1000. هاي الكتاكيت مال المصلحة. هاي بيش عندك الصغار؟ ولا على 40 الزهر. تك على 40. يا مصطفى يشبك بينه وبين محمد. انا هم حبيبي حبيبي مصطفى الغالي. هاي بيش الرصاصي؟ هاي هملاي 50. هاي على 50. هاي هملايه. تمام. ايه والجو هاي كبيرة؟ عالمية حلو. عاشتي لك صوفة حبيبي. ليش عرضه؟ هاي 70. على 70,000. والوزات لك ذنيكه؟ بيش عرض الزوج؟ تمام. ذني بيش عرضه؟ هنا أنا على 40 التك. هذا الكل شيرازي مال بيت الكل. هذا الوزع عنده الزوج ب50، زوج على 50. حبيبي يتدلل يؤمر. وهذا بيش ديك؟ هذا الزراعي على 15 وذني على 50. قول لهم like، خلوا like. حبيبي يؤمر حبيبي. هذا بيش مصطفى؟ هذا على 15. رقم تليفون مصطفى موجود، شو تريدون يتوفر عنده انسب اسعار. حبيب مصطفى. عيونه ذني بيكون 45. 45. شلونكم احوالكم؟ ابو جاسم ابو علاو الذهب، بس احنا لين محمد نسميه ابو جاسم. الله يعزك. هذا بيش الشمسي؟ هذا على 35. دجاجه ب 15 هجينه هذا. نعم. بين العراق والفيوم. ايه الله يرزقكم حبيبي طيبين. عيون الغالي حبيبي عيوني، نشوفكم على خير. زوج على 30,000. والبشه هاي؟ بشه على 12. ممنون منك حبيبي ذهب، الله يحفظك. جو زوج 25. والقبج هذا بيش؟ والله خير واحد هذا فعلا ب 10,000 دينار. تك على 10. مو 15، 10 للمتابعين. وذني على 25 للزوج. شوفوا كلش حلوات، الزوج على 25. نعم. صحيات نظيفات تمام الله. بيت ذني بالخانة براهمة عنده، هذا اسباني يم حيدر البيضان. رقم تلفونه موجود، بيع وشراء. بيش البراهمة؟ سيت ذني دجاجتين وديك 60 هذا. مال بيع عمي، يعني حاله حال الدجاج العربي يبيع. سيت ديك ودجاجتين مخاليف، عارضهن ب60,000، تك على 20. وهذا اللي هنا هاي دجاجه وراها فراخ اراتيه، هاي فراخه وياها؟ لا لا مو فراخ. ها والله ما طلع. لا مو بين ذني الصغار. الصغار الزوج ب5. زوج ب5 عربيات. والهراتيه بيش؟ هراتيه نفس السعر مال العربي. الزوج ب5. الزوج ب5000 عربيات. هذا بيش عندك نثيه وفحل؟ لا فحل. بيش عارضه؟ بدون قفص؟ نهايته 25. اي بلا قفص. 25 نهايته. حبيبي حيدر الوزات بيت ذني؟ هذا الاسباني ما صورناه نسيناه. بيش هذا؟ شرط الالافه عليت. الله يرزقك عيدوري الغالي. وزات بيش؟ زوج 55. على 55. تك ب30. تمام. على الهراتيات ب 50,000. على 50 ذني هراتيات زوج. بس تعرفون لين الجو شوية بارد، دجاجات شوية كاشات، صحة خير من الله. تك ب 25 هذا الهراتي عندك. انا زوج ب 50,000. عاشت ايدك حيدوري حبيبي تعبناك، الله يحفظك عيون الغالي. ثني مو لك الوزات؟ والله مو لي. تمام. 110. 110 كوبرا بيض ذني. 200 الفحل. اي هذا الفحل ما والقبش الابيض ما تعرف سعره؟ 25. هذا القبش الابيض الزوج ب 25. حبيبي ذهب حيدوري، شوفك على خير. بيع وشراء، رقم تليفونه موجود. ب 70 وبيهم مجال. سود فحميات. وهذا بيش اللي بسيفس؟ نفي على 30. الشمس ب 35 بمجال. 35 وبمجال هذا دي الشمس. وذني؟ هذا على 15. تك على 15. هذا دي الشمس ب 35 وبمجال. البيض ايش عندك بيض؟ مال العرب ومال ابراهيم ومال السيفس ومال العرب. البراهمه بيش؟ ابراهيم بثلاثة وفيها مكان. والسيفس. مال نعم. البطل 2000. تمام، والعرض ب 500 مو؟ 500 هو مال. عيوني خالو، اشوفك على خير يا طيب، الله يرزقك. اللي وياه هذا ب 15. 15 وبرقيبه على 20. ذهب فدوى قلبك. وهنا أنا شلون تبيعون؟ من فوق على 15. تك على 15. وهاي التحاجيل؟ هاي 35. هاي على 35. الله يرزقكم عيوني. ذهب زوج على 6000 لن الحمر. 6. نعم عيون الغالي، نشوفك على خير. الفوق والجوة زوج على 6000، فوق والجوة. اي زوج يعجبكم على 6. هاي الخانة والخانة الفوقاها يم الملا. ذني بيش؟ بصراويات الزوج على 8 والكمرليات ب10. البصراويات على 8000، وهذا الكمرلي الزوج مالتهن عرضان ب10. والهنانة ولا؟ زوج على 12 الحمر. هاي الصفرة على 12. ممنون منك يا عيوني ملة. داويات الزوج ب20. هذن الفوق والجو على 20 الزوج. هلا حبيبي، شلونك؟ نورتنا حبيبي. شلونك خال؟ ان شاء الله بخير. الله يحفظك. لان بيش 50؟ الرياض الزوج على 50. 50,000. ايه. الاستاذ لكن ده الله جوا شفتي ولا لا؟ ايه جوا. الجوا هسه اشوفه. راحة بالهمة. الغالي ابو كرار، الله يحفظك يا طيب. سفرة سعيدة. فدوى قلبك. حبيب الله يحفظك. يا ذهب. ميني ميني. هاي كلام بالوجه وشرط طوله لافه ب 200 وبيها مجال للمتابعين. الله يحفظك. هي والقفص 200 مو؟ بيها مجال. بس واحد على واحد. يعني لباك. فوق ال 20 كلمة فوقها. نعم. واضح الطير الأليف والمتكلم واضح. رقم تليفون حسن موجود. والله أنا خادم لك. ذهب ذهب حبيبي، الله يحفظك. ذن موجودات هم ماكين. نعم. ذن على 75 الوحدة. 75 كل شيء بسعره. كل شيء بسعره. شفتوها فرق. نعم. هاي لافتن يعني وسط يعتبر. اي بين كلمة كلمتين. ياكله من اليد، بس هاي full لبالكم هاي. نعم. لان هم بيهم مجال الشراي حسن يراعي ان شاء الله. حبيبي حسون. حبيبي ابو الهمه. هاي وجبة الكنار ال full، يعني ان شاء الله الاسبوع اللي جايتك الوجبة. نعم. هاي يا لون تريدوه يعجبكم على 45 والقفص. وانا خادم لكم حبيبي فدوى قلبك، الله يحفظك يا طيب. يحفظ أمة محمد ويستر على أمة محمد. حبيبي محمد وآل بيت محمد. عيوني حسوني. الله يرزق العالم ويرزقنا معاه. آمين. هاي الطيور قدامكم وجبة قوية، موزايك أصفر ليموني كل شيء. خير من الله. ونفس العرض مسوي لكم نثيه وفحل والقفص 65 بس. نعم. فحل ب 45. نعم. هذا خادم. ذهب حبيبي حسوني. الله يرزقك. والجملة تختلف اقل من هاي الاسعار ان شاء الله. والله انا خادم حبيبي حسوني فدوى قلبك يا طيب. خلي like واشتراك قل لهم. حبيبي نورتني، من اصغر المتابعين بالقناة اليوم نورنا حبيبي. هذا المحل الثاني طبعا اخونا الغالي حسن وابو ساره. بعد روح ابو الهم اخوي. الطيور كلها لغة. نعم. سواء وبس. نعم. حسون صافي. حسون والبندوق عندهم درجه اولى وطفرات، شو تريدون يتوفر كل شيء موجود. ان شاء الله بانسب اسعار، واللي يجيهم من طرفنا ما يقصر، الاسعار مختلفة. فدوى قلبك يا طيب. هاي الطيور انواع واشكال موجودة. خير من الله. نعم الاسعار مختلفة، مثلا اكو تحصلون التك على 100 على 125، اكو 150 حسب الطير. حسب الطير وحسب قوته. نعم. انواع واشكال موجودة ان شاء الله. هاي باقي. هذا عندك طير طفرة. اي هذا طفرة، هذا قد تقريبا حسن يطلع؟ 250 الف هذا. 250، والسعر مو نهائي طبعا. اي لا بيه. شوف اذا هنا طيور موجودة، هاي البناديك بانواعها هنا. شرط لغة يعني، لا تغريدة يقلد الكناري ولا غير. لا لا لا، بس نعم. حسون صافي. اي. والاغلبيه من لغة شامية. نعم، اكو مثلا الكرمالي، غير نوعيات، شو تريدون يتوفر. بعد روح ابو الهم. حبيبي الله يرزقك حسن يا ذهب عيوني. قديش عندك هذا الجامبو؟ جامبو على 30,000. هم طبعا تجيهم هاي الجامبو، لان الالوان كلش حلوة. جامبو، سوبر جامبو، باقي الفينشات، شو تريدون يتوفر. عود الغالي، شلونك اخوي؟ وجبة جديدة من الاقفاص، اقفاص طير حوب، اقفاص طيور مغرده، اقفاص طيور مغرده، خلطات، كل شيء تريدون متوفر عندنا ان شاء الله. توفر عندك هذا الحجم الوسط حبيبي. ليش هذا؟ 18. هذا على 18 توفر جديد، ولا صغير على 12. هذا الديكور، والكبير هذا 55 نفس السعر، هذا 28. موجودة وجبة جديدة وصلت السعد، رقم تلفونه موجود. هذا بيش عندك؟ 16. هذا شكل جديد وصله طبعا، هذا حتى يبيعوه ب8، مال حسون، كناري، طيور مغرده، كل شيء يرهم. وهذا 5 5 ب6، الجملة مالته ب5. نعم، الطواره طبعا بانواعها وصلته. هذا 12 5. لتر بيش؟ 5 ب2000. تمام. الخلطات بيش عندك؟ 2000 و1000 مو؟ نعم. هاي وجبة طبعا وصلته. هنا المحفزات، المشربيات بانواعها موجودة. هذا 2000 سويته؟ 2000. محفز على 2000، وخلطات على الصياد وصلتها بانواعها. كمية موجودة طبعا، غنيين عن التعريف بدون ما نقول لكم. هاي باقي الاقفاص، شو تريدون موجود على السعد، رقم تليفونه موجود. مواد التعشيش، مأكليات، انواع واشكال. كناري عندك، طيور مغرده هم يوصل لك ان شاء الله. حبيبي الله يرزقك سعودي الغالي عيون. طير حب هم وصله. على ايش قد عرض الزوج سعد؟ زوج ب16. هسه صورهن لكم. هذا انتاج عراقي وتركيبه برصاص انواع. الزوج على 16، بيه هولندي، ابو عيون حمر. اللي يجي من طرفنا ما يقصر وياهم ان شاء الله. سعد الاسعار مو نهائية. حبيبي سعودي الله يرزقك يا طيب. الله يستر عليك. عيوني. هذا محل تحرير ابو زهراء، انواع الاحواض، الاسماك، مستلزمات الاسماك، شو تريدون يتوفر عندهم. حمود هذا بيش الليزري حبيبي؟ 5 ب5000. خشنات وجبة جديدة هاي، تك على 1000 دينار. والمول نفس السعر؟ نفس الشيء. هم 5 على 5000. هذا المولي. ال gold هذا ب10 زوج؟ اي 3000. هذا على 10,000 وجبة جديدة، وهذا عندكم الزوج على 3. تمشي زوجين ب5 عادي؟ يسوى ما يقصر ان شاء الله، اللي ياخذ منه اكثر من زوج يمشيكم ان شاء الله. هذا بيش عندك cichlid؟ زوجين ب 25، زوج 15. نعم. بسكيت، بغير نوعيات، اكثر من نوعية موجود. نمري على 12 وبي مجال. النمري بس. بس النمري هذا السكيت. ايوه هذا هنا زوجين ب 25. تمام. هذا الاوسكار. زوج 15. اي لون؟ باردن، اي لون. اي لون الزوج على 15. نعم. وهذا ال gold عندك هاي النوعية؟ هذا 12. هذا على ب 12. 10 الزوج. ب 10 يمشيكم. إيه، هذا وهو واخوه. ايه نفس الوجبة تقريبا ذني. وهذا الصغار؟ 4. هذا 4 ب5000، الزوج ب2.5، وبي مجال ان شاء الله. الالبينو والفرعون شلون تبيعهن؟ بيهن طبعا. هاي خاطرك على 15. اي حجم؟ الكبار، طبعا أي تفاوت حجم. بيناتهم بالاحجام. اي والصغار على 10. الصغار على 10. معروف. هو والالبينو. اي هو والبينو. هاي عرض المتابعين مسوي لكم حمود. الناس همين عرض الكبير هذا الدبل تشوفه؟ اي بيش هذا؟ 13000. 13000. الصغار على 4، ذنيك الصغار. على 4000. نعم. اي واضحات ذنيك. ذنيك الكناسات على 4، هذا ابو 6. تمام. هاي للمتابعين العروض. طبعا الخلطات، الاكل، هذا ال tiger. الزوج ب 5000. الزوج ب5، ال molly وال tiger. هذا ال molly البالون مايات، وعندكم ال tiger زوج على 5. وهذا بيش ال fighter؟ ال fighter ب 4000. ب 4000. حجم كبير، هذني اكياس. نعم. يمه. هذني هم فايترات اكثر من نوعية على 4000. الاشجار الصناعية، الاحواض، شو تريدون يعني حسب حجم الحوض. عنده نوعيات على 20، على 15، على 25. وكو هاي الاحجام الكبيرة ايضا موجودة. الاشجار، الشلالات، اشجار، الشلالات ذني. الاكل بانواعه عنده من 500 و1000 دينار و2000 و3، الشبك مال الصيد، ذن المعقمات طبعا هاي مال الدورة البيولوجية، ذن مهمات الكلور، كل شيء موجود عندهم. الاكل مال القطط والكلاب عنده على 4000 هنا، ومستلزمات موجودة، الاقفاص مال بلابل، الاكل هذا اكثر من نوعية واكثر من شركة عنده، وعنده الصغار على 1000 دينار، على 1500، حسب اذا كانوا قواطع وكياسه. هاي باقي الخلطات مال الببغاوات، الخلطة مال البلابل عنده هنا الكيلو على 10، وباقي الخلطات المشربيات على 500 وعلى 1000. هاي الخلطات هنا عنده على 2000 وعنده على 1000 الصغار. اي بيش هاي التركية هاي؟ 3000. عنده هاي اشكال جديدة وصلتها مال فناجس مأكليات. نعم. هذا المحل الثاني بيه مستلزمات، سلات، رمل. شلونك حبيبي؟ شلون صحتك؟ هذا الرمل شلون تبيعه ال 10 لتر؟ 7000، وجبة جديدة وصلتهم. وال5 لتر؟ ب 4000. وهذا ايش قد عندك؟ 20 هم وصلك؟ هذا ب 4000، وال 20 هذا 13000. 13000. هذا اكل سناكات بانواعه. على ايش قد تبيع عندني؟ اي نوع يعجبكم هنا على 1000. هذا 4000. هذا 4000، وعنده هاي النوعيات على 1000. شامبو طبعا وكل مستلزماتهن موجودة. اكو هيك اشكال شغلات موجودة، خلطات مال كناري، مال بلبل، مال مينا، شو تريدون مال هذن عندكم هنا، حتى مال ارانب وهامسترات وفروا لكم. هاي خلطه متكاملة مال مينا ومال ذن الطيور المغرده. هاي بيش تبيعها مال مينا؟ على 5000. الرفلكس هذا الكيلو وين بيش؟ 9. اكثر من شركة موجودة طبعا هنا. 14. هذا 14 كم كيلو؟ اثنينها؟ كيلوين، واحد بالدجاج واحد بالسمك. هذا مال تغيير لون، هذا مال كناري؟ اي اي. هاي النوعيات الكل اصلي، اكو بي مثلا تحصلون البلجيكي، الايطالي، اكثر من شركة موجود. هاي باقي المستلزمات، البيوت، ال litter box، مال نقل، خانات، شو تريدون يتوفر، وكل مستلزمات حتى مال الاكل ومال المي موجودات. هاي الخانة بيش عندك نص تابوت؟ هاي ب 40. هاي على 40، وهذا الني ب 20. على 20000. البيوت ذني بيش؟ هذا ما ب 15. 15. مال رمل. نعم. من هذا الرمل. اي. ثلاث اكياس ب 10000. على 10000. طبعا تابعوهم، ينزلوا لكم فيديوهات على التيك توك صفحتهم، كل شيء يجيهم جديد ينزلوكم. حبيب الله يرزقكم. صفحتهم تحرير موجود طبعا. هسه نصور لكم الكارت، عندكم توصيل داخل المدينة وهاي. نعم. هذا رقم تليفونهم اللي يريد يتواصل وياهم، توصيل عندهم طبعا كل المستلزمات. حبايب اتمنى تضيفوني على حساب بالانستغرام C3.7D.